وقال لك اسيدي الله يرحم الوالدين، هاد ملي مشينا لعندهم قال لك الا متوا نجيو ندفنوكم. هاد القايد قال لك الا متوا نجيو ندفنوكم، الا متوا حنا غنجيو ندفنوكم، ما خاسرين والو. والله يرحم لكم الوالدين يديروا معنا شي حل. وانا راني عاد خارج من السجن، وانا الدار دابا ما كنعسش فيها. علاش؟ الدار تا هي، هو وري هذيك التصويره، وريها انت، شو واش الدار كي داير. دير بحال الطوبيس، دير بحال الطوبيس. ودابا تخاف، دابا با مسكين هو كبير في السن كبير، والله هو ناعس فيها وخايف عليه. شوف، حنا ما كنطلبوا حتى حاجه، كنطلبوا غير حقنا في السكن اللائق، لان الدستور المغربي كينص على اي واحد هنا يعطيه سكن لائق. وبعد التعديلات الملكية السامية اللي دارها سيدنا نصره الله وحافظه، هذا الشعب كله خصو يسكن. هو كيقول لك خرجوا، لا غتخرجوا عطية فين يسكن، سكنوا عاد خرجوا. ما عندكش الحق تخرجوا وانت ما عاطيش فين يسكن. كيقول لك خرج الكرا، واش الناس غتخرج الكرا؟ كتلقى عائل واحد في الاسره، واش غادي يخلص الكرا؟ واش غيصرف على وليداتو باقيين صغار؟ بلاتي، واش الكرا ما يقدش على الشهر، بقى غير عام، واش الماء والضو غيخلص الماء والضو؟ راه ما يمكنش. خرجوا سكنوه، ما تقولوش خرج وسير تندير لك الحل. وانت الناس خرجت 5 سنين من ديورها و7 سنين وكراو وما خدوش على الكرا، ولا رجعوا لنفس الوضع، نفس المكان رجعوا ليه، ها وماتوا في دارهم. هادو اللي ماتوا ملي كنمشي انا كنقول لهم انا ما عندي ما نديرلكش الجهة المسؤوله. اذا شكون هي الجهة المعنية بالامر؟ قولوها لنا نمشيو عندها. ما بغيتوناش فرقونا. الطبقة الكادحه، الطبقة الكادحه الفقيرة بوحدها، الطبقة البرجوازيه بوحدها. ما طلبناش منكم العيب، قلنا لكم شي حاجه، طلبنا منكم شي حاجه، عطيونا غير سكن لائق. لان جلاله الملك نصر اول ما كيقول شعبي العزيز، شعبي الوفي. فين هو الشعب العزيز والشعب الوفي؟ هو هذا ولا ماشي هو؟ هذا كيقول لك الشرطة في خدمة الشعب. الحمد لله هما دايرين العمل ديالهم، ولكن حنا فين هو حقنا؟ حنا بغينا، ما كنطالبوا حتى شي حاجه، كنطالبوا غير بسكن، الحلم ديال كل واحد. مات ايمن، كاين بزاف ديال الايمانات، كاين في ديك الدرب ساكن صهيب وريان وبزاف د امي السعديه. ما كاينينش غير هاد الناس اللي كتشوف، طبقه فقيرة ما قادرينش مساكن، ما عندهمش العاهل، لا تعشات ما تغداش، ولا تغدات ما تعشاش. فين هو حقهم؟ انساو حقنا عند الله. قال لك عند الله تلتقي الخصوم، قال لك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. يعني الله سبحانه وتعالى. حتى حنا بغينا ولادنا يقراو، فين الاحلام ديال ولادنا؟ خصنا نبنيو بناية عقل سليم باش الوليدات يلقاو مكانه سليمه، ما يلقاوش جهة هشه. الدري كيخاف، كيجي الهستيريا. واش انا بنتي جايباها من المدرسة الشكاره ما بغاش تقرا؟ شنو هو هذا؟ من حقي. كيقول لك عندك حريه، عندك حق السكن، عندك حق التطبيب، عندك حق التمدروس. في الدستور المغربي اللي جا بعد تعديلات سامية من جلاله الملك نصره الله، فينا هو هذا الشيء؟ هذا كامل فينا هو هذا الشيء؟ بغينا نعرفوا فين هذا الشيء، راه حرقنا في قلبنا. الدري مات مسكين بقى يتيم، ايمن بقى يتيم، ما عندوش العاهل ديالو، في شكون اللي غيعينو؟ العائلة ما بقاش كتهز في هذا الوقت هذا. ما تقوليش كاينه العائله، العائلة راه ما كايناش سوى الاب والام، هو السند الوحيد، هو الكافي. فين يديه الخيريه؟ ها فين يديو داك الطفل؟ تقول له لا المسألة ديالك الخيريه. بعدا كان عنده الطفل، كان عنده الاب والام كيحضنوا عليه. فين يمشي دابا هاد الطفل؟ ها ما غيحش باش يحس هاد الطفل، شنو غيكبر في عقله؟ شنو هو الخلل؟ شنو هي الوساوس؟ لحد الان مازال ما عرفش بان العائلة ديالو ماتت. وربطاين اختي. فينا هما؟ ماشي اول دار، ديور هما طاحوا، كيبقى الوضع على ما هو عليه. كيمشي مسؤول وكيجي مسؤول، كيسكتوهم على ما كيجمعوا الردم وجمعوا داك الشيء. والله يعاوننا ويعاونكم. من هنا دوزو، كما كنقولوا باللغة العربية ديالنا، من هنا دازو، كلشي مشى بحالاته. اذا حنا شنو؟ اذا حنا كنطالبوهم شي حاجه؟ ما كنطالبوا حتى حاجه، كنحلموا ببيت صغير فقط يعطيوه لنا، عنده بنيه تحتيه، كما كنبنيو الشوارع وكنبنيو هذه، حتى حنا بغينا البيوت ديالنا يتبناو، تكون عندهم بنيه تحتيه، ما نعيشوش الهشاشه. واش حنا ماشي مواطنين؟ ها اول وحدين كتلقاوهم حنا ملي كتنوض الحرب، حنا هو المواطنين اللي كيقاوموا، حنا اللي كنحاربوا، ما كنهربوش لاوروبا، ما كنديوش فلوسنا للخارج، اللي جبناه اليوم كناكلوه اليوم. واول وحدين كيلقانا مجندين وواقفين وصامدين هما حنايا. حنا فين هو حقنا من هذا؟ واش حنا ماشي مغاربه؟ ها حنا فقط عندنا جنسيه، فقط عندنا جنسية المغربيه. ملي كيجيو من اوروبا كيعطيوهم كل شيء، كيعطيو لهم، ولكن الجنسية حنا عندنا غير الجنسيه. حنا مغاربة معروفين غير بالجنسيه، كنتعرفوا غير نهار الانتخابات ملي كيجي شي مسؤول، من تما ما كيعرفنا حتى واحد. واش غنقول لكم؟ الله يجعل سيدي ربي يوقف مع هاد الناس. نتمناو من الله سبحانه وتعالى، كما قلت قبيله، عند الله تلتقي الخصوم. نتمناو من الله. دابا حنا كنشوف ربي قال لك ربي اللي كيرزق اي واحد. نتمناو من الله، لان في القبر كنا كنتساواو سواسيه. هذا الشيء ما غنقولوا، الله يرحم الضحايا، ونتمناو من الله تعالى يعطيونا الحل. راه. حنا طبنا وعيينا، طبنا وعيينا. هذوك الناس ماتوا، حنا اللي باقيين عايشين خصنا نشوفوا كيفاش يحيدونا من داك الشيء. وليداتنا تا هما راه غادي يموتوا. ماشي دار ولا جوج، هادو راه حي كبير، يعني كله مهشهش، كله طايح، كله رايب. حنا شوف، انا كنسكن في la cave، la cave، la cave، ما كاينش منين يخرجوني، لا مت ما كاينش منين يخرجوني، وعامر بالماء، حالته حاله. حاشاك تندخل للطواليت كنجي نعس حداه، كندخل هنا كنكب الماء، كنجي رافعين كنلقى القادوس فاض عليا، كنجي نعس حداه. اللهم من هذا الشيء منكر. حنا شوف، حنا ما كان سمعني اخويا، حنا صبري واحد شوية الله يعطيك السر. حنا ما كنقولوش، سمعينا شريفه، حنا ما تنقولوش هذا القايد هذا راه عاد جا، حنا ما تنحملوش المسؤولية، ولكن اللي كنحملوا المسؤولية الناس القدام اللي كانوا قبل. حنا هاد الديور هادو قدام من واحد 20 عام ولا 30 عام ولا 40 عام وهما مبنيين، حنا ماشي عاد دابا بنينا، يعني الا كان شي طاشرون ولا كانت شي حاجة مبنية مهشه ماشي عاد دابا. حنا ما تنحمي، حنا هاد القايد عاد جديد، ما كنحملوش المسؤولية، ولكن المقدمين اللي كانوا قدام وعارفين الديور كيريبوا وعارفين كل شيء، خصهم يعلموا القايد الجديد، ها ويعطونا سكن. واقسم لك بالله العلي العظيم، وكان يجيو يشوفوا الحالة اللي كنعيشوا فيها. لا انا راني دايرة صمامه القلب، دايرة عملية كبيره، دايرة مكانه، ما عايشه في واحد العيشة حاشاك الكلاب. وملي تمشي عند شي حد تيقول لك ما عندي ما ندير لك، ما عندي ما ندير لك. شنو هو الحل؟ انا كنطلب من سيدنا يشوف الحاله. انا ما خداماش، انا ارملة وجالسه في الدار. ملي غنمشي نكري باش 10,000 ريال غتكري لي اللي عطينا سيدنا غتكري لي. يلا اللهم لا هادشي منكر، هادو راه قهرونا. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق في المسؤولين الكبار، ما بغاو يديروا معنا حتى شي حل. انا عندي اليتامى، فين غنمشي نكري؟ فين غيشكون هاد الدار اللي غتدخلني بولادي؟ ما بقاش الكرا، ما بقاش الكرا ولا تجاره، ما بقاش كيحسوا بالناس. السلام عليكم. كنطلبوا من سيدنا الله يشافيه، الله يعافيه، يشوف فينا ويشوف في وليداتنا. راه حنا تشردنا، راه طاحت الدار علينا، راه حنا جالسين غير في الزنقه. الله يجازيه بالخير، يشوف فينا شي شوفه حنينه. راه حنا ما كنعسوش، راه حنا ولادنا في الخلعه، حنا مدمرين. هاد الناس ما كيفهموناش، هاد الناس كيشوفوا غير راسهم، هاد الناس ما كيشوفوناش. الله يهديهم علينا، يشوفوا فينا، الله يهديهم علينا. حنا راه حنا ما حنا في حاله، راه حنا جالسين غير في الزنقه، راه حنا لا ماكله لا شراب لا راحه. عندي 21 عام، عندي 4 الوليدات، عندي 4 الوليدات، والحالة ضعيفه، والراجل كيخدم غير في الموقف، وانا قال وعرفتي ما تنعسوش. دابا من طاحت علينا الدار في الباب ما تنعسوش، لا انا ولا الولاد ولا. ما عندناش باش، ما عندناش باش، وكان عندنا فلوس ما كايناش. فلوس ما كاينش، ما عندناش باش غنروحوا باش، ما عندناش. لا لا ما يرجع له. شوف اسيدي، الله يجازيك بالخير اسيدنا، ما تشوف فينا، الله يشافيك، الله يعافيك، ما تشوف فينا بصدر حنين. راه حنا ما حنا في حاله، راه حنا ما كنعسو، ما كنشوفو، ما كنروحو، ما كناكلو، ما كنشربو. ندي في يدي فيها، راه حنا مازال تما جالسين، راه خرجونا لا برا برا في الزنقه. جا القايد والمقدمين قال لك خرجوا اولادكم وخرجوا من الدار طيح. راك شتيها وراك صورتيها وراك شتي المسكن كي داير. الدار فيها 10 ديال الطبق ومفروقه على جوج، كدير تسكن فيها؟ ياك انت براسك راك صورتيها وجيتي درتي داك الشيء. الله يجازيكم بخير، الله يرحم كل الوالدين، والله ينصر سيدنا والله يشافيه. اسيدي دابا هادو ثلاثه القياد اللي جاو، حنا ما كنحملوش الواحد جا، اللي جا كان هدا عطينا هضره وكيمشي بحاله. ما كنحملوش حنا لهذا ولا الاخر ولا الاخر، اللي جا كيدوزنا. شوف، حنا كنحملوا المسؤوليه الناس المسؤولين اللي مكلفين على هذا الشيء هذا، الناس المسؤولين اللي مكلفين على هذا الشيء هذا حنا. شو هذا؟ هادو راه زعما كان بحال مول الدار هذا. ها مول الدار. حنا الدار هذا هو الدار هذا، الدار هذا الموبيل شحال فيه هذا؟ خمسة. شحال تقريبا ديال خمسة انت. شوف الدار كي داير تنعسوا فيها هادو. دابا انا البارح هاد الناس هادو نهار يتوفوا كنت حاضر عليهم. هاد الناس كنت حاضر عليهم وتوفاو. واحد الشخص مسكين مشى للحانوت يتسخر. لا، واش هاد الدار هادي حتى هي طاحت؟ لا، هاد الدار ديال مهدا. طيح. خرجوا منها، ما كاينش فيها دابا. لا تيعسوا فيا واخا تيعسوا فيا. فين يمشي مسكين؟ فين يمشي يكري؟ فين يمشي؟ شكون يساعدو؟ شكون يقبل على الكرا؟ وكلشي تيخاف من الكرا، تيقول كري يستغل على الدار. الميزانية كانت عندهم. كانت الميزانيه، يديروا معاهم الحل. وهذا الشيء هذا. ملي كان هاد الشابات كان هاد المرشح هادشي هذا الملايين برا في السمراء وجالسين. هادشي هذا راه عطاونا عطاونا بشكاكر وجايين. ها ولدي فين هو؟ بشكارتو مازال. سيدنا عطاه شوف. بشكارتو ها. سيدنا عطاهم الضوحه وهم قعدوا ديروها بجيبهم. هو ما بشكاكر وجايين من المدرسه. سيدنا عطاهم الضوحه وداروا بجيبهم. هاد الناس هاد الناس هادو راك عارف ساكن لا يا ضعافه، ما تعرفوش فين يمشيو كاع. وانا ربعه جوج جوج ديال الجوتات جبناهم. من 8. اه اربعه. قرابين ليا، ما بعد الشاب 50 متر. انا طرف الدرب السبب انا حاضر. واحد الداده، واحد صغيور قد هذا هو جبته، كان في الحانوت، سخرته امه، ديك اللي سخرته امه، من سخرته امه من طرف الدرب قبضته. انا من هبط الموبل قاس واحد الدري رجليه، قاس بطوبيه تا هو جريته. من دخلنا طلعت انا الطبقه الرابعه. من بقيت انا جبدوني واحد الدراري شي ساعه، ما كان تنجبدو. جبت انا ثلاثه حيين جبتهم، وثلاثة مازالين عايشين في الردم تيغوتوا. هما هاد الناس سيمونطاو تيلوحوا بحال يتشفاو بالجوتات، فهمتي؟ وربي راه كبير، تضحك على شي حاجة ربي راه تيحاسبو. بغيت توجهوا الرسالة ديالكم. ها. لما تبغي توجهوا الرسالة ديالكم. جلاله الملك سيدنا اللي نشافيه اللي نصرو يخطى علينا، هادشي اللي تيوجهوا له هو ولا نتمنى ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله الرسالة ديال الاخوان تكون واصله لكم، لان فعلا مساكن الناس راه في شكل، الناس راه زعما عايشه واحد الرعب، عالم عالم عالم. وكما سمعتوا يعني حتى الامكانيات ما عندهمش، يعني دابا هما كيتقاتلوا مع المصروف ديال الدار، المصروف ديال الماكلة ديال الوليدات. يعني حتى كون كان عندهم الفلوس راه يخرجوا بحالتهم من تما. كاين كيقول لك حنا ما عندناش، يمشيو يسكنوا في النرجس، الديور غاليين. انت هذا هو دابا المشكل الكبير اللي كاين. حنا نتمناو الرسالة ديالهم تكون واصله ويكون شي تدخل في اقرب وقت. هادشي اللي غنتمناو ان شاء الله، نتمناو ان شاء الله.